ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضنا رز ازعر بالحم العلوش. دونك اول حاجه حميت الزيت زيتونه وحطيت عليهم بصله متوسطه قصيتها جويده نذبلها شوي ومن بعد نحط عليها طروف اللحم وفوحت كعبتين هيل شويه كليل ولو كان عندكم بودر تعملوا مغرفه صغيره مغرفه كبيره كركم مغرفه صغيره فلفل اكحل باش نزيد شطر مغرفه صغيره قرفه سينو اللي عنده قرفه عواد من الافضل انه يحط عود قرفه خير من البودر ورشه باهيه زعفران ما يقارب مغرفه صغيره نقلو اللحم في الفاح ما يقارب دقيقة ومن بعد باش نمرق بالماء السخون وقت اللي نقلو الماكلة لازم ديما نمرقو بالماء السخون وبالطبيعة من بعد باش نملح نغطي عليه ونخليه يطيب سلة سلة اللي يطيب اللحم من بعد ما طاب اللحم بالباهي باش نصفيه من الصوص ونحطه في طبيق باش ندخله للفور زيت شوية زيت زيتونة وزدت عليه مغرفة صغيرة كركم باش نخلطهم بالباهي وندهن بهم اللحم وندخلهم للفور اللي يحمروا شوي من بعد باش نحضر الروز خذيت ما يقارب مغرفة زبدة نذوبها ومن بعد باش نحط عليها روز من بعد ما غسلته نحمره شوي ومن بعد نمرقه بالمرق اللي طيبنا فيه اللحم ديما ناخذ كاس روز عليه زوز كيسان من المرق بالنسبة ليا صفيت المرق تنجموا ما تصفوش ديريكت تمرقوا بيه خذيت زوز كيسان روز عليهم 4 كيسان مرق باش نخليهم يطيبوا بالطبيعة على نار هادية خلطوهم من الاول اكا هاو ومن بعد نغطوهم نخلوه يطيب سلة سل في الوقت هذا خرجت اللحم دهنته بشويه زبده وباش نعاود نخليه 5 دقائق اخرين في الفور سي الرز شرب المرق الكل توا باش نطفي على الغاز ونعاود نغطي عليه ونخليه لمده 10 دقائق خذيت شويه زيت زيتونه تنجموا تزيدوا عليهم شويه زبده لكن خذيت كان شويه زيت زيتونه اكاهو وباش نحمر عليهم الفاكهه الموجوده عندي تنجموا تعملوا حتى زبيب اكاهو راهو يجي بنين على الاخر وهذه نتيجة الرز بعد ما زدته 10 دقائق اخرين جاء طايب وبنين في حقه بالطبيعة كل كعبة وحدها وتوا باش نغرف صحن وبالطبيعة باش نزينوه بالفاكهة اللي حمرناها وما ننسوش رشة المعدنوس هذه كانت وصفة اليوم صحة وبالشفاء اللي باش يجربها ما تنسوش برتجوها مع أصحابكم وتوا ما بقى كان باش نقولوا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلامة.